عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي الصالة طبعا. هاي الصالة. هاي الصالة. هاي الصالة. اخواني، اتمنى انه تكتبوا لي رايكم، يهمني رايكم. طبعا السبوتات هاي لسه بدها تدخيل مكانها، لانه تو عملنا لها وشدها. هاي الصالة بالمطبخ المفتوح، تمام. هاي الصالة بالمطبخ المفتوح. الله يجزاكم خير، اتمنى تنطونا رايكم. هاي الدهان طبعا كامل، هاي ستوك رخامي، قصاد باب الشقة كمان ستوك رخامي. أتمنى تعطونا رأيكم بما يرضي الله. هاي الطرقة طبعا، هاي الطرقة، تمام. هاي غرفة نوم. هاي طرقة الحمام، هذا باب أوضة نوم وحمام ماستر. هسه حنركب ال shower، طبعا ركبنا ال shower نحن، بس حنركب قزاز سكوريت ونقفل الحمام ال shower. هاي قاعدة، هذا السخان، تمام. هنا حيركب الحوض، نستنى الوحدة تنركب الوحدة ونركب الحوض عليها. الله يجزاكم خير جميعا يا اخوان. هاي غرفة النوم طبعا وريتكم اياها. هاي غرفة النوم مع الحمام تبعها مستر. هاي غرفة النوم، هاي حمامها، وهذا الباب خارجي من هنا ينقفل الحمام مع غرفة النوم. بدل زلطة. وهذا طبعا الشاور ركب، حنركب البانيو الصبح ان شاء الله. هاي القاعدة راكبة، وهذا السخان، كل الامور. وهنا مكان غسالة، تمام. وهاي الغرفة طبعا، ايوه هاي الغرفة. هاي الغرفة طبعا بيها الأدوات. بكرة حنرحل الأدوات، نحطهم في مكان طبيعي ونغسل الغرفة ذي. طبعا هاي الغرفة بديكورها بأنارتها كل شيء. هاي الأدوات هاي عبارة عن ثلاجة وغسالة وغسالة أطباق، حيرجعوا حينحطوا بمكانهم الطبيعي في المطبخ هنا، تمام. الله يجزانا ويجزاكم ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى الاشتراك يا شباب، تفعيل زر الجرس، like، تعليق حلو، شجعونا شبلاكم. تحياتي لكم والسلام عليكم.